السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الوصفه صراحه الله ديال الوليدات الصغار. انا كنديرها لوليداتي، قلت نشاركها معكم ديال هاد الوقيته هادي مع البرد والكحه والرواح، قلت نشاركها معكم. المهم انا عندي هنايا الثومه والزيت البلديه والعسل الحره. كنسلق الثومه، ملي كتسلق كنديرها كنعصها حتى كنعصها مزيان. المهم فاش كنعصها كنزيد عليها شويه ديال الزيت البلديه. انا هاد الكميه اللي درت هي اللي غادي نعطي لوليداتي بجوج، حيت فيهم الكحه بجوج. هاد الكميه هادي غادي نعطيها لهم اليوم وغدا ان شاء الله. صافي كنزيدوا عليها الزيت البلديه وكنزيدوا عليها واحد جوج معالق ديال العسل الحره. بالنسبه اللي ما عندوش العسل الحره ممكن ديري العسل العاديه، ولكن من الاحسن تكون عسل الحره. المهم باش تحلي له ديك الثومه، الا ما عندكش العسل الحره ديري غير العسل العاديه. وان شاء الله تجربوها وتلقاو عليها. انا لقيت عليها صراحه الله كنعطيها لوليداتي، زعما الكحه كتهدن صراحه الله كينعسوا مزيان. المهم هنا كنخلط معاهم العسل، صافي حتى كنخلطها مزيان. صافي كنعطيهم معلقه مثلا فاش كيبغيو ينعسوا، كنعطيهم معلقه. وفي الصباح عاوتاني فاش كيفيقوا على الريق كنعطيهم معلقه. صراحه الحمد لله زعما وصفه سريعه، زعما كتستجب دغيا. زعما الكحه كتمشي ما كتبقاش هي. نتمنى تجربوها وتردوا عليا ان شاء الله. والله يشافي الوليدات كاملين في هذه الوقيته ديال البرد، راه مساكن زعما كلاو العصا. وما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس، وما تنساوش لايك وكومونتير. وشكرا بزاف على لي كومونتير الزوينين ديالكم. شكركم بزاف على الميساجات اللي كتصيفطوا لي في الخاص. شكرا. ان شاء الله نشارك معكم فيديو اخر ان شاء الله.